السلام عليكم المشاهدين المتتبعين العزاز، شو اخباركم؟ كيف احوالكم؟ نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم بصحة جيدة وفي احسن حال. كي درتو خوتي خواتاتي مع هذا الصهد، مع هذا الجو اللي سخون بزاف؟ الله يستر يا ربي. السخونيه حتى حنايا عندنا خوتي هنايا راه بزاف، وفي المغرب بزاف. الله يدير شي تاويل ديال الخير وصافي. نسال الله السلامة والعافية ان شاء الله. وبكثرة هاي الصهودات اخوتي الجسم ديالنا مرتفع عليه الحراره، وغينا تنبغيو غير شي حاجة باردة هكا، شي شلاضه، شي حتى الشهده والله العظيم ما كايناش، يعني الماكلة والو، يعني الشهده باغية غير شي حاجة باردة هكا، شي عصير، شي شلاضه، شي حاجة هكا اللي باردة. واليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد العصير اللي كيجي زوين بزاف وكيجي بنين بزاف اخوتي، اللي غاي يحيد لينا كاع هذيك الحرارة اللي عندنا في الجسم، كيحيدها، اللي صحي وطبيعي وزوين بزاف، بثلاثة المكونات فقط. نبداو على بركة الله ان شاء الله. عندنا خوتي هنا المهايه كما كتشوفوها نتوما، كنجيبوها بعض المرات ما كتصدقش معانا، كتصدق باسله او كتصدق يعني مقيته ما فيهاش، يعني ماشي حلوة بزاف، فما نلوحوها ما والو، ما علاش الخسارة، علاش نلوحوها؟ كنلامجوا معاها بعض المكونات اللي كيجيو معاها زوينين وكنديروها عصير. راه كتجي خوتي واعرة، كتجي ما نعاود لكمش، كيجي فيها واحد المذاق فنن. عندنا حامضه ها انتم كما كتشوفوا، حامضه اللي غادي نعصرها، والعنب ها انتم العنب الابيض المسكي ها انتم كما كتشوفون انه هو بين حلاوة وحموضه، وهي فيها ديك الحلاوة والحموضه ديال الحامض. راه كيجي واحد العصير اللي كيجي رائع ما نعاود لكمش، بدون سكر. انا ما كنديرش السكر، اللي بغى يزيد شوية السكر يزيدو، لكن انا ما كنديرش السكر، كنديرو على طبيعته. راه كيجي زوين بزاف خوتي خواتاتي، كيجي رائع وكي كتشربيه كتحسي بالراحة، كيحيد لك كاع ديك السخونيه اللي في الجسم لداخل. وهانتوما كما كتشوفوا مونينيكس ها هو، غندير هاد العنب هكا هذا، هانتوما كما كتشوفوا غندير هاد العنب وغنقطع هاد المهايه ها هي كما كتشوفوا، غنقطعها هكا طروفه، وغادي نقطعها نديرها في مونينيكس. وباش ما يجيش الفيديو طويل بقاو معايا، انا غادي نكمل ونرجع معاكم. وها انتم كما كتشوفوا معايا بعد ما قطعت المهايه ديالي ولا سميتو العنب درتو هنايا، غنزيد الماء بارد. ها انتم كما كتشوفوا غنزيدو من الثلاجة مثلج، ها انتم ما نكثرش شوية. صافي وغادي نطحن اخوتي ونرجع معاكم، على ما نرجع معاكم باش ما يجينيش الفيديو طويل ونوري لكم النتيجة ديال العصير. وها انتم اخوتي خواتاتي، ها النتيجة ديال العصير كيما كتشوفوها انتم، راه كيجي رائع وكيجي ما تقنعوش منه، كيجي بنين بزاف وكيجي ما بين حلاوة وحموضه وبارد بزاف، لانه درت معاه سميتو طحنت معاه الماء بارد مثلج، ما درت لا سكر لا والو، درتو طبيعي. راه كتشربوا اخوتي وكتحسوا بالراحة في الجسم ديالكم، كيحيد كاع ديك الحرارة اللي مرتفعة في الجسم ديالنا كيحيدها لينا، كتحسوا بواحد البرودة وبواحد الراحة في الجسم. وراه صحي اخوتي كما كتعرفوا، العنب راه صحي والحامض والبطيخ، يعني هاي المهايه صحية للقلب والكلاوي، وراه مزوينين بزاف. وما نستغناوش اخوتي مرة نديروا العصير، لانه العصير راه زوين وصحي وطبيعي، احسن من دوك العصيرات ديال كما تتعرفوا ديال ال supermarché وديال برا ديال المعنبات وداك الشيء اخوتي، راه خطير على الصحة ديالنا. فنديروا شي عصير هكا طبيعي ونكثروا من الشلايض ومن الفواكه في هذا الصهد، لانه زوينين كي يساعدوا كي يحيدوا لينا الحرارة من الجسم ديالنا. وهذا هو العصير اخوتي، وما شهيتكم سمحوا ليا، ونتمنى تجربوه وتردوا عليا، راه كيجي رائع وكيجي بنين بزاف قسما بالله، كيجي خوتي ما تقنعوش منه، غير جربوه وردوا عليا، راه تيجي رائع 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 زوين بزاف. داكشي علاش بغيت نشاركو معاكم، وما راكم تتعرفوا ديروا اي حاجة ما شاء الله. ونتمنى خوتي ينال الاعجاب الفيديو ديالي، ينال الاعجاب ديالكم، ونكون خفيفة على قلوبكم، وان شاء الله يا ربي تبارطاجيو باش يستافد كلشي من هذا العصير هذا. وجزاكم الله خير، وشكرا لكم على المتابعة ديالكم ليا، وكنحب غيكم في الله بزاف، وشكرا لكم خوتي خواتاتي بزاف. كنحبكم في الله وجزاكم الله خير، والسلامة عليكم، والله يخفف علينا خوتي خواتاتي من هذه الحراره. بالسلامة عليكم، نتمنى ان شاء الله تبقاو بخير وعلى خير، ونخليكم في رعاية الله ان شاء الله. بالسلامة عليكم.